قد تبين أهل الرأي والعبر أن النساء لها اللذات والعطر، فليت شعري وجهلي ما سألت به، هل يقتل الحب أم هل ينفع النظر؟ فاغتنمها امرؤ القيس فرصة وقال للملك: أين شعراؤك؟ أبرزهم فاليوم والله ستستبين أخباري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحلقة الثانية من سلسلة قصص لشخصيات عربية مع الجن، مناظرة شعرية بين امرؤ القيس وعمرو الجني الذي هو أشعر شعراء الجن. فالقصة يقال أن امرؤ القيس وأعشى بن قيس وطرفة ابن العبد وعبيد بن الأبرص قد دخلوا على النعمان بن المنذر، فقال لهم إنه يشتاق إلى النزهة. قالوا له: وما يمنعك أيها الملك؟ فتهيأوا وساروا وهو معهم، راحوا يصطادوا وذبحوا صيدهم وأشعلوا النيران وبدأوا في شواء لحوم وكبد صيده. فقال الملك: يا معشر الشعراء، من يقول لي بيتين من الشعر على ما نحن فيه قبل أن ينضج هذا اللحم؟ فقال امرؤ القيس: لمن دمنة بين المجرة والقمر خلاء من الأصوات ففر من الأثر، تحل بها زهر النجوم وتارة تحل بها الشمس المضيئة للبشر. وقال طرفة بن العبد: لن يعلم المرء ما يأتي به القدر، وليس ينجي الفتى الإيقاظ والحذر، المال زين لمن يعطى وغايته، والدهر فيه صفاء العيش والكدر. وقال أعشى بن قيس: لقد تبين أهل الرأي والعبر أن النساء لها اللذات والعطر، فليت شعري وجهلي ما سألت به، هل يقتل الحب أم هل ينفع النظر؟ وقال عبيد بن الأبرص: الليل ليل والنهار نهار، والأرض فيها الماء والأشجار، ونحن لدى ملك كريم جده يشوي لنا كبدا ويوقد نار. فقال الملك: والله يا امرؤ القيس ما كنت أظن أحدا من الشعراء يغلبك حتى كانت ساعتي هذه. فغضب امرؤ القيس غضبا شديدا وأسرها في نفسه، وساروا في طريقهم حتى إذا انتهوا إلى واد بين منطقة تسمى السدير، عرض لهم جني فسد عليهم الطريق برجله وعاق القوم عن المسير، وفزعوا من ذلك فزعا شديدا واقشعرت له أبدانهم. فسأل الملك عن امرؤ القيس فقالوا: لقد تخلف، فوقفوا ينتظرون وصوله حتى أتاهم. فقال له الملك: يا امرؤ القيس تقدم. فتقدم وصاح بالجني فأتاه في صورة إنسان. وهنا الجني سأل امرؤ القيس: هل أنت من الشعراء الأربعة؟ قال: نعم. فمن أنت؟ فقال: أنا عمرو الجني. فقال امرؤ القيس: ما تشاء يا عمرو؟ قال: مناظرة الشعراء أو المكافحة. قال له امرؤ القيس: أي القوافي شئت؟ قال الجني: هل شاعر جدل جاء والقريض لنا يجيز بيتا لنا جيدا على واوي؟ فاغتنمها امرؤ القيس فرصة وقال للملك: أين شعراؤك؟ أبرزهم فاليوم والله ستستبين أخبار الرجال. فقال الملك: يا طرفة تقدم. فقال طرفة: أصلح الله الملك، ما لي بمجادلة الجن من طاقة ولا إلى ذلك من سبيل. فقال الملك: يا أعشى تقدم. فقال أعشى: أصلح الله الملك، لا والله ولا أنا. قال: يا عبيد تقدم. فقال: لا سبيل لي في ذلك. ثم نظر إلى امرؤ القيس وقال: تقدم يا امرؤ القيس. فتقدم ثم قال للجن: يا عمرو، بيت واحد أحب إليك أم عن كل رجل من أصحابي بيت؟ فقال الجني: إن أتيتني ببيت فذاك الذي سألت، وإن أتيتني عن كل رجل من أصحابك ببيت فتلك هي الطامة الكبرى. فقال امرؤ القيس: أنا أجيز لكم بيتا فأعربه: إن الذي يزدريني خائن غاوي، أمضي لحاجة نفسي غير مكترث، ولا أبالي نباح الصائح العاوي. ثم أومأ للملك بيده تعريضا له بما كان من تفضيله عبيدا عليه. ثم قال امرؤ القيس: الناس شتى ونبت الأرض مختلف، منها الغضيض ومنها اليابس الزاوي، أجزتها والذي حج الحجيج له، إني كريم وإني شاعر راوي. فقال: خل عن الطريق يا عمرو. فقال: لا والله لا أخلي عن الطريق حتى أفرق قلبك. فقال امرؤ القيس: والله ما أنت بقادر على ذلك. فقال الجني: فهل أنت بمخبري عما أسألك عنه؟
قال سلني عما بدالك. فقال الجني مجاوبا له ما المدلجات على هول مركبها يقطعن بعد النوى سيرا وإمراسا. أجابه امرؤ القيس تلك النجوم إذا حانت طوالعها يهدى بها في سواد الليل أقباسا. فقال الجني ما العاطفات بلاد العجم في مهل دون السماء وما يزددن قرطاسا. فأجابه امرؤ القيس تلك الأماني يتركن الفتى هلكا يقطعن أرضا وما ترفع به رأسا. فقال الجني ما حية ميتة تحيي بميتتها وردا ما نبتت منه نابا وأضراسا. فأجابه امرؤ القيس تلك الشعيرة يسقى في ربوبتها قد أنبتت فوق نبت الأرض أمداسا. فقال الجني ما القاطعات بلادا لا أنيس لها إذا ابتكرن سراعا غير إنتاسا. فأجابه امرؤ القيس تلك الرياح إذا هاجت عواصفها كفى بأذيالها للترب كناسا. فقال الجني بل البيض والسود والأسماء واحدة لن تستطيع لهن الناس إمساسا. فأجابه امرؤ القيس تلك السحاب إذا الرحمن سخرها هب النطاق بماء المزن إرشاشا. فقال الجني ما المحكمات بلا سمع ولا بصر ولا لسان فصيح يسحب الناس. فأجابه امرؤ القيس تلك الموازين والرحمن أنزلها بين الإله وبين الحق مقياسا. فقال الجني ما المفجعات نهارا في علانية أشد من فيلق مركوبة باسا. فأجابه تلك المنايا فلا تبقي على أحد يكفين حمقى ولا يتركن أكياسا. ثم قال امرؤ القيس خل عن الطريق يا عم. فقال الجني كلا بل سأسألك في فن آخر. فقال امرؤ القيس سل عما بدالك. فقال الجني يا أيها الطائف الماشي بعقوتنا إنا سنلقي فنجعل رده مثلا. فأجابه امرؤ القيس إن تلقه تلقنا أبناء حاشدة ونكرم الضيف معدوما إذا نزل. فقال الجني فما صبي دنا في شهر مولده وعاد في قديم الذكر قد نجل. فأجابه امرؤ القيس ذاك الهلال على وقت منازله وكل شيء مضى ربي له أجلا. فقال الجني فما تطيع وتعصي بعد طاعتها قد أهلكت من أعادي صحبها رسلا. فأجابه قوس تطوح به نبل غير طائشة حتى ترى الفوق في أوتارها سهلا. فقال الجني فما غلام بعد الوحوش جارية أصم أعمى إذا حاربته اقتتل. فأجابه امرؤ القيس رمح غدوت به منكفتا وقد رأيت به أبو أصلا. فقال الجني فما هاروت وماروت لم تضع ولدا تنقف الحفر حتى لا ترى بللا. فأجابها امرؤ القيس تلك الرياح إذا هاجت عواصفها تذري التراب إذا جبلانها سحلا. فقال الجني فما أسود عظيم الجرم يدفعه أعز لما استوى في قطره رجلا. فأجابه امرؤ القيس ذاك النهار يدير الليل ساطعة لن تستطيع له ردا إذا فعل. قال الجني فما البيتان مبنيان في شرف منه أرجان عن مبنيه ما بطل. فأجاب فتلك عينان يشق البصير بها بصيرتان إذا لم يتقى مقلا. فأجاب الجني فما مخبرة بالحاج صامتة خرساء تستصحب الأسماء والزجل. فأجاب تلك الصحائف فيها الكتب بينة تخبر الأمر مفعولا ومفتعلا. فأجاب الجني فما جوار حسان لا حلي لها بالخيف دون القرى ما جدل اعتدلا. فأجابه تلك السفينة من يرزق سلامتها ولن تصيب له من مركب بللا. فقال الجني يمرؤ القيس أريد أن آخذك إلى فن آخر. فأجابه سلني عما بدالك. فقال الجني فما بيضاء تجري الدهر قدما مسخرة تكد ولا تبيد. فأجابه امرؤ القيس هي الشمس التي جعلت سراجا إذا غربت لمقدار تعود. فقال الجني فما حرس بليل دائمات وأما بالنهار فهم فقود. أجابهم امرؤ القيس نجوم الليل سخرها إلهي ليقمع كل شيطان مريد. فقال الجني فما عمد بقفر شامخات إذا ما زارها قوم يفيد. فأجاب هي النخل الأكارم يوم يؤتى إطابته لذي الطلع النضيد. فقال الجني
فما طير طير بكل فن بأجنحة على خيل قعود. فأجابه ملائكة تنزل نصر قوم ليعدو كل جبار عنيد. فقال الجني فما صماء ليس لها فؤاد لها أذنان مركبها حديد. فأجاب هي القدر التي نصبت لحي بألوان الشيارق والثريد. فقال الجني فما حران يأكل نصف كسر كلمح وهو عريان زهيد. فأجاب تلك الرحاء تسف ما ألقيت فيها وتلفظه جميعا بل تزيد. فقال الجني يا امرؤ القيس أسألك عما سوى هذا. فقال امرؤ القيس سل عما تشاء يا عمرو. فقال الجني أوابد في الأوابد أي شيء من الأشياء مكتهل وليد. فأجابه هو الموت الذي يهجم علينا بأمر مهيمن وهو المجيد. فقال الجني أوابد في الأوابد أي شيء من الأشياء مقترب بعيد. فأجابه هو الآل الذي تحسبه ماء فتنعجه رجاء وهو جيد. فقال الجني يا امرؤ القيس أسألك عما سوى هذا. فقال امرؤ القيس سل عما تشاء يا عمرو. فقال الجني عجبت لمولود وليس له أب وذي ولد ما له أبوان. فأجابه ذاك رسول الله عيسى بن مريم وآدم سواه المليك فكان. فقال الجني فما شيء في 25 شبابه ويهرم في 7 معا و8. فأجاب امرؤ القيس فذاك هلال حين يقضى عداده يعود جديدا مقمر البنيان. فقال الجني فما أخوان في الولادة كليهما وليس جميعا ميتا يرثان. فأجابه الحودمي والعبد مات أبوهما يحوي العتيق والإرث مستويان. فقال الجني فما منبوذة ليس الحفوف يهمها كسى رأسها فرعا بغير دهان. فأجابه هي النخل تنبت ثم يترك طلعها تريك شماريخا بحسن قنان. فقال الجني فما مستعونات هن عونا وفي اللأواء آثار حسان. فأجابه تلك السيوف ترجى عند ملحمة يغشى الفتى بالبأس كل أوان. فقال الجني فما قائلة استقبلتك بحقها صدوقا ولم تنطق معا بلسان. فأجابه تلك السنجنجل حين ينظرها الفتى تراءى له بالعين ما يريان. فقال الجني يعودان ما ترعاهما قد تجاوزا لدى الهبت ساق الناس ما يردان. فأجابه تلك العجاجة حين يصفو وردها فتهيج ريحا ثم تكتنفان. فقال الجني يا امرؤ القيس أفي غير هذا نقول؟ فقال له امرؤ القيس هات ما عندك. فقال الجني هلم إلى غرائب محكمات جياد قلتها بقريض شعري. فأجابه فسلني ما بدالك من كلام فإني لست قيسارا كعمرو. فقال الجني فما بيت يجدده صناع بلا عمد يكون ولا بجدري. فأجابه فتلك العنكبوت تظل تبني بناء واهيا إن كنت تدري. فقال الجني فما أموات قوم ثم عاشوا وقد لبثوا دهورا بعد دهري. فأجابه أولئك فتية رقدوا سنينا بجنب الكهف إذ وصفوا بذكري. فقال الجني فما أمم أتاها الوحي ليست من الثقلين خبر بخبري. فأجابه هو النحل الذي أوحي إليه يروح فيقتدي من كل فجر. فقال الجني فما طرق علاه الناس يوما ولن تعلى يقينا دون نشري. فأجابه هو البحر الذي فقلت ذراه لأصحاب النبي ليوم نحري. فقال الجني فما جبل عظيم من جبال بلا بر يكون ولا ببحر. فأجابه هو البرد الذي قال ربي أصيب به وأصرفه بقدري. فقال الجني فما نفس دعت في جوف نفس بصوت كان في ظلم وصدري. فأجابه فذنون المقرب إذ ينادي بقلب خالص بيقين صبري. فخجل الجني ساعة ثم قال يا امرؤ القيس ها أنا ذا تشاء أو ما تشاء. قال آتي بصدر البيت وتأتيني بالقوافي. فقال امرؤ القيس أي قافية أشق عليك؟ فقال الجني اللؤلؤة. فقال امرؤ القيس هات ما عندك.
فقال الجني: لمن الديار عرفتها باللؤلؤة. فقال امرؤ القيس: قفرا تحمل أهلها فاملقوا، فمضوا على إثر الزمان وأوحشوا، آثار رسم خطها مثل لؤلؤة. فقال الجني: اذهب فلك الغلبة في الكلام، وأنا أشعر الجن وأنت أشعر الإنس والجن، ولكن هلم فأصارعك، فأينا صرع صاحبه حكم فيه ما شاء. فقال امرؤ القيس: نعم. فاصطرع، فإذا بالجن قاعد على صدر امرؤ القيس، فقال له: يا امرؤ القيس، إني آنف أن أقتل شاعرا مثلك، ولكن لن تنجو مني دون أن تقول 3 أبيات من شعر على لا، و3 أبيات على الشين، وأنا على صدرك. فأجابه امرؤ القيس: طلبت يسيرا وأنا آتيك به. ثم قال: علمت متولدات والموت لا، وفي السماء رزقكم وفي الأرض لا، ورأيت وجوها فمثل وجهك لا. فقال الجني: هات على الشين. فقال امرؤ القيس: رحلت عني بلا بتنفيشي، عجبت دهرا من الخفافيش، إذا طرنا وليس لهن ريش. فخلى عنه الجني ومضى نحو أهله. فاستقبلته امرأته فقالت: غلبك ذلك الإنسي، وكنت تزعم أنك أشعر الجن والإنس، دعني أطارحه بيتا. فقال لها: لا حاجة لك في ذلك، فإنه شاعر ولعله يستقبلك على ما تكرهين. فأبت. فلما انتهت إلى امرؤ القيس قالت له: أنا امرأة عمرو، جئت لأطارحك بيتا من الشعر. قال: وما اسمك؟ قالت: سليمة. قال لها: هات ما عندك. فأنشأت تقول: لمن البيت المعرى سقفه، أحرق بالنار فهو خاوي. فقال لها: تلك سليمة عاتبت زوجها، خط على باب استهواوي. فانصرفت هاربة ولها خفق. فانصرف امرؤ القيس طيب ذا طرب، ثم أنشأ يقول: أنا الشاعر الموهوب حول توابعي، من الجن أروي ما تقول فتعرف. وإلى هنا انتهت هذه القصة. لكن هذه القصة إخواني أرى أنها غير واقعية لسببين كما يقول المؤلف ولست أنا. السبب الأول أنها تحمل معاني ركيكة، وامرؤ القيس كان فصيح اللسان. أما السبب الثاني فهي تحمل معاني إسلامية، وامرؤ القيس كان قبل البعثة ب100 سنة. تجدون المصادر في وصف هذا الفيديو. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك وتفعيل زر الجرس ومشاركة رابط هذا الفيديو، الرابط الذي تجدونه في الوصف وليس الرابط الأصلي. إذا عجبكم الموضوع أعطوني إعجاب واشتراك، وفضلا إذا شاركت هذا الرابط أكون شاكر لك.